عمي فطك ادخل له برا. Great and all the name of the peace and love and respect. زيد شوية خلوية اطلق القط. Is this love that I'm feeling now I jam it. سبحان الله يا لطيف انت اللي تعلم. Natural mystic concrete jungle could you be loved. والحمام اللي ربيته مشى عليا. يا خلوي يا امل دوك انا مازال ما فهمتش علاش انا ندير في هذا ال casting على بالك، وعلاش انا ما نقدرش ن participer. ليندا c'est la dernière fois نقولها لك، هذا ال casting انا نديروه باش نحلوا المشكل اللي رانا فيه. انت ما تقدريش ت participer parce que انت مرا ونحن نحوسوا على راجل، فهمتي؟ ماذا بيك تلقى اللي يصلح. يعني نحوس هذا اللي يصلح. معليش واحد يسيق. ها؟ بعت لي واحد امل، بعت لي واحد شحال الشباب. ليندا رانا نحوسوا على واحد يسلكنا ماشي يتزوج بينا. إيه انا قلت حجه وفرجه. ليندا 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 شوفي فيا، concentre-toi، لازم نلقاوه le plus vite possible، فهمتيني؟ لازم. صباح الخير سي حميده. صباح الخير البنات. يا درا البنات واش درتو فيها؟ ما درنا فيها والو يا خالي، كامل شابين بزاف ويوالمو ما قدرناش نخيرو. ليندا سكتي. شي وضع اللي كامل وما قدرتوش تخيروا؟ تما سي حميده voilà قسمنا الخدمة، هي راهي تقرا في البراوات كاش ما تلقى برية تصلح، وانايا راني en contact مع السيدة ينسي نقنعو باش يبين روحو. مليح مليح. على بال كمان راني sous pression من مجلس الادارة. على بالي سي حميده. راني نتكل عليكم. نتكل عليا. نعول امل. Quoi ça؟ برية. نهضر على هذا. صباط. على بالي صباط، واش راهو يدير له؟ هزي صباطك من الصالون. هزي صباط. ليندا على بالك كاش نهار تحبسي لي قلبي. انا مليت انا مليت انا مليت انا مليت من هاد المعيشة، هاد المعيشة، وانا كرهت. انا مليت انا مليت انا مليت، انا dégoût يت انا dégoût يت. ابو القاسم ابو القاسم ابو القاسم ابو القاسم وشحال شباب، شحال شباب. ابو القاسم يفك كبير. ابو يفك. واش كاين؟ تغني عليا؟ انت تعاود موراي. وانا اللي غيسمع انا هنا لقيت واحد ال casting وقال هذا الضربة تاع ناس. شوف شوف شقر وشوف. البحث على فنانين شباب لهم موهبة الغناء، الجمال والوسامة مطلوبان. سبحان الله العظيم، خص غير يقولوا ابو القاسم بركس. ابو القاسم ابو القاسم ابو القاسم. وشنو قال حبيت participer؟ هو لازم ن participer ولازم نروحوا لهذا ال casting انا وياك باش نخرج علينا ربي ان شاء الله. اسمع شوف les castings هذو نعرفهم مليح، تروح يجيبوا بك نهار كامل ما يدوك ما والو، زيد انت هكذا الله يبارك ال potentiel اللي عندك. واش خصني بالك الموهبة الفنية ما كاش، بصح الوسامه والجمال هذا الشيء عندي. شوف واش يقول مانكاوي. والله سبحان الله شغل صح. شوف تاع بلاستيك، تاع بلاستيك ونص. بصح كاين حاجة ود عميس. واش؟ ماذا بك تسلف لي شي حوايج؟ والله ما عندي. À chaque fois نهضر لك على الحوايج ما تزيدش تلبس حوايج، انت عبالك ريحه الايبيط ديالك تقعد شهرين. والله ما تخلص، والله ما نزيد نفوحهم لك. نقول لك غير كيما دوشت عندي شهرين شمه والله ما تسعى الريحة. ابو القاسم ابو القاسم ابو القاسم ابو القاسم ريحه الايبيط. مساء الخير خويا، واش راك؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. راني نعيط لك concernant le casting. راك déjà تماك؟ خلاص، حنا نكونوا تماك dans 5 minutes هكاك. هيا خلاص، صحة، tout de suite، صحة. ليندا، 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 رانا retard، هيا هيا هيا. خلاص، راني جيت. هيا خلاص، راكي واجده؟ هيا نروحوا. دقيقة دقيقه. ليندا، ما عندناش الوقت يا ربي. الطفلة ليندا. راني جايه. شوفي امل، كتبت اسمك في الورده، شغل امل الورده، فهمتي؟ ليندا، ماشي كامل وقت مسخير، هيا sérieusement والله. او جا الاخر، جا. السلام عليكم. سلام، مرحبا بك. يسلمك. تفضل خويا. او ما تقوليش خويا الاخرى، ندي واسع، معناتها ندي sous contrat. Désolé monsieur. وهذه مليحه. Alors monsieur بالقاسم. بالكا pour les intimes كيما نتوما. صحة، عندك بزاف انت في الفن؟ قصدك تقولي بلي انا نزدت في الفن وكابر في الفن، يتسمى فنان 100%. إيه، تسمى منحدر من عائلة فنيه، فهمتي؟ ها الهضره، ها الهضره، الطفلة هذه باينة بلي ثورة. L'intelligence. او شوفي، دوك نقول لك انا، هو انا بابا كان قلاقلي في السواق ويما كانت بكيه في الجنايز، تسمى خرجت انا نطبل ونرقص ونغني. من ذاك نغني لكم. لا لا. انتم قولوا لي، يا مازالني قاعد هنا. لا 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 لا، صح، قول لي، حبيت déjà في حياتك؟ حسرة على الحب. شوفي، كاين كيما نقولوا اللي بوخالفي يجيبوا ماشي ليه، انا بوخالفي قلبي ماشي ليا، كون نهار نمد وحده والله ما نحي على امره. اه، comme c'est mignon. مازالني قاعد نحب الاخرى، او قلبي عنده condition physique اكثر من تاع مودريتشا. وانا ميسي. اه، قلبي الكلاسيكو. مسيو، ما عادش ت concentrer معايا. ما تغيريش على الاخرى، انا نكفي للجميع، على ربي خلقني حمله تنفع عمل نساس. خويا يهضر معاك sérieux. كي قلتي خويا مالا صح، راكي sérieux. صح، قول لي، هذيك اللي حبيتها كيفاش خلاتك؟ واش صرا بيناتكم؟ تقدر تحكي لي؟ ونحكي لك عليهم كاع. كيفاش هذا كاع؟ او حبيت بزاف في حياتي انا الاخرى، لازم لي 30 سنة واحدة اخرى باش نعطيك كاع ال CV. خلاص صح، نعاودو نعيطوا لك شي نهار ان شاء الله. ان شاء الله. خلينا les coordonnées تاوعك. ها ما جبتهمش معايا، ما قلتوليش، بصح والله انا جبتهم باش غير نشوفك. C'est marrant. والله ما على بالي، عندي في المارو، بصح غير نافيكيهم لك. وزين هذا عنده في انستغرام. من بعد. ولد عمي، شوف، انا نقول باللي رحت لتما بهدلتنا، حاوزوك، راك جاي عندي وجهك صحيح، c'est bon؟ وليد الزلزال ولد عمك، او ضربوا في عشقه من الكبار، قالوا لي روح ما نعيطوا لك. روح ما نعيطوا لك. وراسك غير هذه هي. عباك شوف، هذه دخله في ال casting، اسمعني نهضر معاك. اذا قالوا لك روح ومن بعد نعيطوا لك، عرف باللي روح، الله يسهل عليك بالهنا والضمان. اذا زادوا عيطوا لك، ها وجهي. لما لا، ها وجهك. هو اللي عجبتهم بزاف la faute تاعي، ما شفتش les coordonnées تاعي، قول لهم تعرف coordonnées هنا في les environs، نجيب حاجة في المارو. Les coordonnées، les coordonnées يا وليد عمي، تسمى نظن نفهم فيك انا، coordonnées معناتها تحكم تكتب اسمك، تكتب زعما l'adresse، numéro téléphone. دقيقة بركه، والاخرى ما تعرفش تقول يعطيني ال numéro، coordonnées coordonnées. يا قلت لك عطينا les coordonnées تاوعك. وهضري بالفرنسي، ما تعرفش تطلع شي ال niveau تاعك، ما تعرفش تجيب معاك الطابله تماك. البنات تبهدل فيا قدام البابي، سمحوا لنا les filles، pardon. خليني نبرد قلبي هذا. رجلك قلبك، اسكت انت، على بالي دوك تتنرفى وتبدا تقول لي كي نبدا نصرفك من الطرف وكذا. لا لا وليد عمي، شوف. تعرف قيمة. لا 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 لا، مش صح، دوك نروح نديروا غنية، انا نخرجوا زعفنا بغنية، هكذا الفنان يدير ولا لا؟ لا. ماذا بك غنية تاع حزنس. تاع حزن. خاطر انا باذن الله هذا ال casting ما زيد دقيقه. اه، دي مليحه، في هذا ال casting ما نزيد دقيقه. اوه اوه، جيبوا والبياري وزيدوا الصعيقه، اوه اوه، كاس كرمك. قولي لي، هذاك juste casting، ما عقلتوش؟ واش بك امل؟ وقيل تختختي كان قاعد معنا هنايا. باش هضر هذاك البهلول هذا على الاخر يوم معاه شتيه. شوفي، premièrement ماشي بهلوله، ما تقوليش عليه بهلول. Deuxièmement ما جاش. هذا كان حابة نعرفو وأنا حابة نجوزو casting. شوفي واش نديرو، عيط هذاك البهلول اللي عجبك هو يجيبه لنا. علاش ماشي انت تروحي تعيطي لهذاك اللي ماشي بهلول اللي عجبك؟ شوفي في تبعيني مليحه، نضربهم بسلاحهم، كيما الرجال يقولوا الحوته صغيرة هي جبل كبيره، فهمتي؟ شوفي يا امل، يعني ماشي انا باش نبريزيك ولا، فهمتي، بصح جاب لي ربي اللي عجبني هو الحوته الكبيره. ليندا، ديري واش قلت لك وخلاص، عيطي له، عيطي له. وليد عمي، جاب لي ربي تعيط لك. شكون، الزبراو؟ ماشي الزبره، الاخرى، الزوج عليها من هيك. ايه، جاب لي ربي، ندموا ندموا ندموا. او قلت لك المراة دوها ال sang-froid، دوك نجي قعد هنا وانت تبغي واحد. يكون دمه بارد ساكن ديما جامد. شوف يا الاخرى ما بديت تحضري ولا جيتي تطلبي السماح c'est trop tard. انا قلبي صار له كالطبسي ولا فات كسرت خلاص قلبي ساندويتشه. ما فهمتش بصح معليش قولي هذاك اللي كان معاك تعرفوه؟ وين هو ولد عمي بوكرو او ولد عمي؟ واش يخدم؟ ويا كي تسقسي chanteur. جوز casting. ابن عمي هذا commissaire هذه ما جوش هم démoralisé. وعلاه؟ هو عرف وحده ومن بعد حبها ومن بعد تزوجوا ومن بعد طلقوا. ومن بعد؟ ومن بعد راه معايا هنا. ومن بعد؟ ومن بعد عندك انستغرام؟ قولي اسمح لي تقدر ت présenter هولي؟ وتعينك على الرابحة. معليش نهضر معاك تتراسل. طرق القطة طرق القطة طرق القطة. واش كاين؟ واش كاين؟ انت باين بلي عجبك ولد عمي. لا ماكش فاهم، سحقوا على جال affaire. شوفي شغلك انا ما ندخلش les sentiments تاعك الاخرى، وقلت انا قلت يعني نتفاهموا انا وياك ونديروا سوق شباب، فهمتي؟ انا ن désister لك ولد عمي وانت تجيبي لي هذه المخلوقه اللي كانت معاك، نديروا تبادل ثقافي انا وياك. خلاص قابله. اصبري مازال ما كملتها، ماشي الراس في الراس. شحال نزيد لك؟ شحال تزيدي لي؟ ها ولد عمي يغني وهذه شوية، زيدي لي فطوره. هذا المكان ماشي ساندويتشه. restaurant تساعدك. تلعب جوا الله يربح. يا خلاص les hommes انت راجل. لا والله راجل، ما هو اسمك جمال ولا ابو علامة؟ احكي لي واش قال لك؟ احكي لي هضر لك عليا؟ ليندا سمحي لي. واش درتي؟ حوستيه يا المسمومه، حوستيها. خليني نهضر، بدلتك. نقبلوك؟ والله ما كتسهلها بن عمية، هذيك الزبره هذيك négocier خم الابراهيمية. او نعم. واش هي الفايدة والحاصل؟ نقول لك جيعان. راني مقطع بالشرا وليد عمي، طليت على قلبي على بالك. واش راح تخلصي فطور ولا؟ لا هما حنا خلصونا فطوره. واش دخلهم هما يخلصونا فطور؟ هما يخلصونا فطور شو انا شوف من نقعدوا في الطابله شي يقولوا له قلت غير ايه برك. بدلتي لي محمد القاسم. لا وليد عمو، شوفي عباك بالقاسم يعرف ي négocier مليح، وحتم عليا باش انت تقعدي معاه باش هو يجيب لي وليد عمو. وقبلتي؟ Malheureusement oui. امل هو جا الاخر. ريح خويا. سلام. صح عندك بزاف انت في الفن. قلت تقولي بلي انا زايد في الفن وكبرت في الفن، اسمها فنان 100%. تسمى منحدر من عائلة فنية. ها الهضرة هو الطفلة هذه باينة باللي فورة. La télé الاخرى انايا بابا كان قراي لي في الصواك. كملوا. جوز casting. دخل عليا هذه commissaire ولا صاحبتك؟ هو ما حبش يتجوز راهم démoralisé. وعلاه؟ حب وحده مع الزوج وما تطلقوا. ومن بعد؟ ومن بعد راها معايا هنا. ومن بعد؟ نصرفك على بالك. ما كاينش من بعد ال deuxième.